شو بدي ارجع اعمل برنيم. رنيم درع والمصحف مع بالي. مشان الله لا تخجلي. هي نحن انا ما بتذكر قطعنا شارع بلا منو عن جد. ليكو هلا بقيان هذا الشارع بس لنوصل هذا الشارع مو قصير، بس نحن لا هذا هو، هذا هو. مشان الله مشان الله درع. كل ما شفت طنجرة درع مشان الله درع. والله ما بدي الدرع. هي انه انت اللي قلتي مين يعطي الدرع؟ انا اللي قلت، انت قلتي. حسيتك هي ما بتحب، ما بتحبها. هي من الاساس ما بتحبها. انا حسيت انه ممكن عبالك فقلت لك okay بناكل. اوقات ما بتاكلي لحالك. انا واضحة وصريحة، انا واضحة وصريحة يعني لهي الدرجة. يعني هي حبيت شكلها بس مو جاي على بالها تاكل. ايوه انا حبيت شكلا بس ما اشتهيت، عن جد ما اشتهيت. ما اشتهيتي؟ لا والله ما اشتهيت. انا حسيتك انت اشتهيتي يعني. انا اشتهيت؟ انا اشتهيت. بيوحي اني انا مشتهيه. ان شاء الله بدي اوصل على السيارة ما فيني. والله مشينا منيح، والله مشينا منيح. انتوا التنتين. قضيتها نوم، يمكن فايقة على المغرب هي على الأذان. ايه ها شفتوا؟ شفتوا؟ لك طلعت لك يا الله عن جد هي كانت المرة الوحيدة اللي مو حابة اسوي فيكي مقلب. استنوا بدنا نقطع، ما حبت تستنانا بس okay نحن قطعنا. اهلين درة درة تاكلي درة. okay هلا هذا عن جد اخر شارع خلص، مو مزح، عن جد اخر شارع. والله مشينا منيح ها. يلا عادي انا سمنانه مو مزح والله سمنانه، عم قيس الجيب. شو؟ اكتشفتي انك سمنانه حياتي؟ هلا وانا يا عمري انا الله يحميكي. مرة البستان ورنيم ماسكتني من مكان واختي الكبيرة كمان ماسكتني من مكان وعم بصحى، كل شوي يقوموني وانا اصحى، كل شوي يقوموني وانا اصحى. يلا كثير زحمة وكثير عم شو صاير لهم لك. خلاص عمو الشرطي خلاص انت وصفيرتك. خلصنا خلصنا واخيرا. شو هالبيع هاد؟ شو قال لك يقطع عمرك؟ ما بعرف انا صفنت فيه انه انت شو بعرف. يا رب دخيلك والله العظيم. على الموبايل. لا لا اطلع فيني لا وانا قال لي يقطع عمرك، عم انا ما عاد عرفت شو يعني الا عم بسوق مثل الحمام المقطوعة ميتو والله العظيم حرفيا زي الحمام. ايه ايه عم اقول لك يعني ما في فقاعات وقاعات، ما في شيء. يا عن جد انا لو بعرف هيك الاجواء هون كل يوم بنزل، لانه حرفيا يعني اجواء خرافية والله. اجواء بالضبط انا ما بعرف العالم ضايجه ولا مبسوطة عن جد يعني. ايوه هلا حتى شوي الاغنية حاطينها كل 5 ثواني بقول شو الاغنية حاطينها؟ ما بعرف انا ما الله. ها ليك عم يغنوها الشباب. okay انا ما بعرفها بس حسيتها انه هيك جو انه ايه عرفتوها يعني هي ايه. يلا ما بقى شيء حنوصل يا جماعة على السيارة. جد واخيرا واخيرا ما ايوه والله حنوصل والله. والله رشحت انا بعد ما شميت عطر طول السوق عم درع رنين مشان الله لا تخجل مشان الله درع. قلت له اخذنا بنكت وكل دخول هي تسجيل خروج. حلوة حلوة. هلا نحن تم تسجيل الخروج من سوق باتوما. أوه. يلا ما بقى شيء. هلا نحن كيف فينا؟ لا بس هون كثير زحمة إذا فتنا من هون. لا مستحيل والله ما رح نفوت من هون نلف ونرجع، لا لانه بس يعني اهم شيء هلا بيعبي بنزين لانه السيارة ما فيها بنزين. ايه هلا في هون كازية قريبة.